سلام، معكم فريق عارفية ومنتج تي في. اليوم في فيلمون جديد اللي هو سيكند اديشن من يومي داي. معانا لهنا ليزورغانيزاتور نتاع ليفينمون، وباش نسالهم شويه اسئله. كنجم تعرفونا برواحكم معناها بالواحد بواحد؟ مرحبا بك ساعة، انا اسمي محمد ياسر بلتي، نقرا في راتس ليسي تكنيك، عمري 16 ونسكن في حملوف. نشرف. اسمي سيرين بودابوس وعمري 15 15 سنة، ومعنا نورمالمون سوهي ريزكي كي ثوازيام اورغانيزاتريس على مانجمنت شي جيتا ومعنا. مش مشكل. بنت خالتي زيدا. نشرف. كان تزمو تفسروا لنا ساعة، عرفونا قبل بالليفينمون شوية باش يعرفوا العباد معناها شنو هو اللي شنو هو اليوم دي. Mais où est l'humidité en fait l'année dernière, donc c'était la première édition à Maléha fin mars, où ça s'est plutôt bien passé. Donc dès qu'à l'échelle, on a décidé de faire la deuxième édition. Donc à Maléha fin mars, c'est Blas. Alors c'était une bonne organisation, le Blas à Jbouna ou les Salet à Jbouna. Où en fait l'humidité, c'est un projet à Maléha fin mars, où il y a un grand nombre de gens qui ont fait un événement. Donc voilà, fait concours cosplay ou concours danse ou AMV ou classique event. Déjà, la chose qui t'aime la communauté alcool. Que ce soit danseur ou anime ou gaming, elle est là. C'est بلاي كاتش متفسرون علاش ما عملتوش ريستوك نتاع تيكي؟ ديجا برشا عباد تسالوا على الحكايه هذايا. بوان كبيره نحكيو فيهم به. دونك نحن اللي تعملناو جاونا زون 400-350 عملناو وديجا ساتوري يعني الاسباس على الاخر. سنه زدنا اون فيل فوق ويعني سيتي يعني بالرسمي على الاخر ساتوري نجمو نجيبو ماكس 600 بيرسون. نحن من الاول يعني جوست باش ما كناش نتصوروا انا باش نوصلوا للفونت، ما كناش يعني الاوبجيكتيف تاعنا كان جوست نوصلوا 500 باش نجمو ريكوفريو يعني الفلوس وكل شيء نتاع الكري واللوكاسيون وكل شيء. بعد جيونا يعني اكثر يعني الدوموند نتاع لي تيكي جينا اكثر من الاسباس. نحن ما نجموش بيان سور باش نبيعوا اكثر من اللوكال، خاطر وان بلوس واحد يعني دو بلوس على انه اللوجيستيك تاع ليفينمون باش يولي اصعب كي باش يزيدوا عباد اكثر من اللازم. ودو بلوس انه العباد يعني مش باش تلقى فيه باش تقعد تو، يعني العباد تخلص 13 دينار وباش تقعد لبرا يعني اكوا سا سير. يعني هو ايفينمون باش تتمتع بالشو وكل فلون فيه يعني كان مش باش يلقى اكوا سا سير انا جو فوا يعني. دونك ليميتينا النومبر. اوكي ان شاء الله يتعدى في المون تحفون برشا معنا اللي قاعد منه كل شيء. ميرسي بوكو. ميرسي عايش كذلك بصحة.